الجهه اليسرى يلعبها بينيه يستند على محمد كنو كاريو بينيه بابا ضربه جزاء. يا سلام على اللعبة العالمية، يا سلام. خطوات في منتهى الروعة. الحكم قال وضعية التسلل لأن الحكم المساعد رفع الراية. ننتظر تقنية الفار. هاي اللعبة العالمية خطوات. متسلل نعم بوضعية التسلل. لعبة رائعة. كارلوس إدواردو كيف يخرج خلف المدافعين، كيف يخرج كارلوس إدواردو. حكم المباراة أعلن ضربة جزاء، ولكن الحكم المساعد رفع الراية من هنالك معلنا وضعية التسلل. ستتأكد من خلال الغرفة هنالك في أعلى الملعب التي ستؤكد وضعية التسلل. شاهدناها بالتصوير البطيء، باللعب السريع الحي، لم ننتبه لها رغم أني قريب تقريبا من نفس الخط، ولكنني لم انتبه لوضعية التسلل التي أشار لها الحكم المساعد وأعلنها، وإلا كانت لعبة ولا أروع. كارلوس إدواردو يصنع الفارق. أنا متأكد بأن هذا الأمر مهيأ له، محضر له، اشتغل عليه المدرب راشفان لوتشيسكو بشكل كبير. دائما يخرج لهم كارلوس إدواردو كمهاجم إضافي ويصنع الفارق. كرة من هنالك علي البليهي يلعبها في الوسط غوستافو كويار. محمد كنو استلم الكرة، حطها من هنالك في اتجاه محمد البريك. الهلال أفضل في ال30 دقيقة الأولى من عمر الشوط، ونحن نقترب من ال30 دقيقة الأولى. نعم الهلال أفضل. رجعت لي علي البليهي مع ياسر الشهراني في الوسط. غوستافو كويار يرجع مرة ثانية لعلي البليهي. الكرة البعيدة هايلة للدوسري، توصل مباشرة للقائد كارلوس إدواردو. كارلوس ما زال، انطلق الشهراني، عنده الكرة الآن، يلعبها لمحمد كنو من هنالك على الجهة اليمنى. محمد كنو يخرج له محمد البريك، وينه أندري كاريو. البريك مرة ثانية يتفوق. يا عبد الله اوف يا بن غيث، الحكم شافك. وصلت على الجهه اليسرى وخلى الافضليه. ياسر الشهراني استلمها، ياسر معاه الخربين، يرجع للخلف لوسط ميدانه المتميز هو كذلك غوستافو كويار. راحت لمحمد كنو من هنالك من عند سالم الدوسري. محمد كنو يلعبها لمحمد البريك، يمشي الكره كما ينبغي. الهلال يمشيها ويلعب افضل. رجعت للخلف لمحمد كنو. محمد كنو ما زال، وينه ادواردو. محمد كنو يدخل الكره البينيه، توصل من هنالك علي كاريو يصنع الفارق كاريو من هنالك. ومحمد علي اليعقوبي صد. يا سلام. يا شتي ماذا فعل بك كاريو. يا إلياس شتي ماذا فعل بك كاريو. ترجع لكاريو مرة ثانية لعناصر نادي الهلال البينية، يستند على كاريو مرة ثانية، يلعب مع محمد البريك. كل عناصر الترجي في منطقتهم في ظروف صعبة. كرة خطيرة، البريك، التوزيع، خريبين. يا خربينا ماذا ضيعت. انس البدري يرجع، والكره من معز بن شريفيه بعيده بالراس مره ثانيه لصالح عناصر الهلال. كنه يتفوق بروعه بهذه الكره. تسترجع من سامح الدربالي، عرضيه من هنالك لإلياس شتي. يصعد الياس، تلعب ثنائيه بين بدران ومحمد علي اليعقوبي. لم نشاهد خريبين كذلك كثيرا في هذه المباراة، ولكن صنع الفارق كارلوس إدواردو، لأنه خريبين كذلك صنع حدث فراغات في دفاع نادي الترجي في وسط بدران واليعقوبي. إلياس ستي على الجهة اليسرى، محاولة التوغل من وترى. إبراهيم يلعبها، كرة للبدري، جول. ما زالت الخطورة من هنالك. الهوني والدفاع، وترجع له الهوني، ما زال وضع التسلل. لمسة يد يقول الحكم. انيس البدري رد بقوة، وترجع له الهوني، ما زال وضع التسلل. لمسة يد يقول الحكم. انيس البدري رد بقوه، ضربت في المدافع وارتقل المعيوف واخرجها. هاي الكره الرائعه جدا من هنالك على الجهه اليمنى، وخريبين بيمناه، ضربت في المدافع محمد علي اليعقوبي اخرجها. الانطلاق على الجهه اليسرى والكره في ركنيه اخرى. يقول الحكم لصالح عناصر نادي الهلال هي 7 ركنيه في المباراه.
ولا ركنيه في الجهه المقابله بالنسبه للترجي الذي خلق فرصتان للتهديف. طبعا واحده كانت هديه من الحارس والثانيه كانت منذ حين من قبل انيس البدري في التسديده اللي ضربت في زميله وصدها الحارس كذلك. فالركنيه لصالح اندري كاريو ولصالح عناصر نادي الهلال التي تلعب افضل في النصف ساعه الاول من عمر هذا الشوط الاول واقتربت من التهديف على مرتين. كاريو في تنفيذ هذه الركنيه على يمين الحارس معز بن شريفيه. كاريو الدفاع يخرجها، ما زالت الخطوره عن طريق كويار، يلعب من هنالك على الجهه اليمنى في اتجاه سالم الدوسري. مر سالم، راح سالم، يواصل سالم، هيدا منه المراوغه. سالم الدوسري محاصر، رجعت لي جوستافو كويار، رجع للخلف لمدافع الاوسط علي البليهي مع الكوريسو. راحت من هنالك، ترجع مره ثانيه لجوستافو كويار، عرضيه لكاريو قبل ما تخرج يلحقها، يرجعها لياسر الشهراني. ياسر وكاريو مره ثانيه، كاريو ياسر، كاريو يستند على خريبين وخريبين العب. يقول الحكم المباراه انا قريب وشفت لا يوجد اي شيء الا اذا الجماعه هنالك في الغرفه اشاروا لي بشيء ما ساعود. يبقى خريبين ساقط على ارضيه الميدان. هنا انطلاقه تونسيه والتغطيه الدفاعيه من عبد الله المعيوف. حكم هذا يقول انتظر، لاعب ساقط. خريبين سقط على ارضيه الميدان. دقيقه 33، امور ماشيه لحد الان بشكل رائع في المباراه بين اللاعبين. هاي الاعاده خريبين اختفها، سريعه وخاطفه وصعبه، سريعه، والمهم هي خارج ارضيه، خارج منطقه ال 18. تقدير حكم المباراه كان قريب هو انه قال ولا شيء، ولكن تقنيه الفار الجماعه هنالك قد يؤكدون ام ينفون. اعتقد ما دام انهم لم يلفتوا انتباه الحكم فمعناه انه ليس هناك اي شيء في تقدير الجماعه هنالك. خريبين يشرح لي الحكم، يقول لمسني وعرقلني، انا لم اضف شيئا ولم اتحايل عليك، ولو انه الحكم لم ينذره لا شفويا ولا بالبطاقه بانه تحايل عليه، اعتبرها لقطه ومرت. حتى ولو كان في احتكاك، في تقدير حكم المباراه قال بانه ليس هناك خطا على خريبين المهاجم السوري في تشكيله النادي الهلالي. تواصل اللعب مشاهدي الافاضل، دخلنا الربع ساعه الثالث والاخير من عمر هذا الشوط الاول من مباراه الترجي والهلال في ربع نهائي كاس العالم للانديه التي تحتضنها العاصمه القطريه الدوحه. ينفذ التماس، لعبت مع عبد الرؤوف بن خيط، راح يرجعها مباشره لعناصر الهلال وللحارس عبد الله المعيوف لان الكره كانت عنه. يانغ يون سو عنده الكره الان، يضغط المهاجم الايفواري ابراهيم وترى، توصل على الجهه اليسرى لعلي البليهي. علي البليهي قريب منه ياسر الشهراني، يفضل يرجع للسو مره ثانيه. من هنالك يضغط عبد الرؤوف بن غيث، كره عرضيه البعيده لكاريو ولكن بعيد عليه، راحت في التماس لصالح الياس شتي المدافع الايسر للترجي التونسي. بعد 35 دقيقه لعب لحد الان منذ انطلاقه الشوط الاول، ما زال 0 مقابل 0. كره في الخلف تلعب من بدران، يلعبها مع حارس معز بن شريفيه. حذريه معز من امام عمر خريبين. الكره البعيده لبن غيث، التغطيه الدفاعيه من هنالك في وسط الميدان، تلعب بينيه بين ثنائي كويار وايدواردو، رجعت للخلف تروح لك جوستافو كويار، يلعبها مع مدافع محمد البريك، يحاول يمر محمد من امام بن غيث، ما زال عنده الكره، يلعبها لكويار، ترجع له مشاو الكره كما ينبغي، تروح لعلي البليهي على الجهه اليسرى. ياسر الشهراني يطلبها تحضر، ياسر يرجع للخلف من طرف اتجاه علي البليهي. يخرج اللاعبين توانسه الان من منطقتهم، هي هكذا فلسفه لاعبي الهلال حتى تظهر الفراغات لكارلوس ادواردو ولعمر خريبين. الانطلاقه من هنالك من اندري كاريو لم يمر، والكره تروح في التماس لصالح محمد البريك. 36 دقيقة لعب لحد الآن، 0 مقابل 0 في مباراة لا ينقصها سوى الأهداف. كل شيء حاضر، جماهير حاضرة، جو ربيعي مشمس رائع جدا، تنظيم ولا أروع، الإبداع فوق أرضية الميدان من اللاعبين، جهد بدني مبذول وتنافس كبير أيضا، يعني كل شيء متوفر اليوم إلا الأهداف. كاريو استلمها في الوسط، يلعبها بينية مع محمد كنو، ترجع له كاريو بمحاولة للدخول من العمق لإحداث الكثافة العددية وتنشيط اللعب أكثر. البحث عن ياسر الدوسري، كاريو في الوسط
مع محمد كنو. محمد كنو قريب منه من هنالك غوستافو كويار يفضل الجهه اليمنى. هنا يوجد محمد البريك. محمد البريك يبحث عن خريبين يرجع للخلف لغوستافو كويار. محمد كنو مره ثانيه. محمد عنده الكره الان يحافظ عليها ويلعبها مع محمد البريك. رجعت لكويار. غوستافو كويار في اتجاه علي البليهي وعلي البليهي مع ياسر الشهراني على الجهه اليسرى. غلقوا عليك اليوم يا ياسر على الجهه اليسرى. انيس البدري قايم بدوره الدفاعي كما ينبغي. سالم الدوسري ترجع من للخلف مع الكوري سو البليهي. ارجع للحارس يا البليهي. ارجع للحارس. المنفذ الوحيد هو عبد الله المعيوف. محمد كنو في وسط الميدان. طبعا ياسر اعتمدوا كثير على اللعب على الاجنحه اللاعبين السعوديين هنا من خلال المدافع ياسر الشهراني ومن خلال كذلك سالم الدوسري واندريا كاريو في وسط الميدان. الكره من عند غوستافو كويار تلعب لسالم الدوسري يرجع لي الخلف لمحمد كنو. الثقافه التكتيكيه تعلموا الناس يعني. نتكلم على الافارقه والاسيويين او صاروا يتجاوبون ويتناغمون مع متطلبات الكرة الحديثة لأن الأمر فكري وذهني قبل ما يكون فني فوق أرضية الميدان. طبعا الاحتكاك باللاعبين الكبار والمدربين الكبار والأجانب بالدرجة الأولى أعطى هذه الثقافة التكتيكية الفردية والجماعية للاعبين الأفارقة والأسيويين عموما اللي كان يعاب عليهم في وقت ما في المنافسات الكبرى خاصة في نهائيات كأس العالم أنهم ناقصين من هذا الجانب. الكرة في الركنية تنفذ بينية راحت لكاريو. التغطية من الياس شتي يخرج بالكرة. الهوني راح الهوني هرب الهوني ما زال انطلق مع حمد الهوني. حمد الهوني يا سلام عليك يا كويار. يا سلام يا سلام عليك يا غوستافو كويار. اللاعب الكولومبي نشيط جدا في وسط الميدان يتمكن من هذه الكرة من امام حمد الهوني الذي لم يمر للمرة الثانية على التوالي. سامح الدربالي على الجهة اليمنى يرسلها بعيدة لأنيس البدري. رقبها بروعة أنيس البدري. كويار من حسن حظك الحكم رحمك هنا بالبطاقة الصفراء. هو يقول عليه سفاح الحكم. أنا لا أقول بأنه يستحق البطاقة الحمراء لا لن يشوف الإعادة ولكن ترفع رجلك بذلك الشكل أمام الحكم أمام الخصم يعتبر لعب خطير. هناك لعب خشن. شوف هنا شوف. لا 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 معليش. هو مجرد احتكاك على كرة. نعم على كرة مجرد احتكاك على كرة نتج عنه اصطدام. البطاقة الصفراء مستحقة ولكن ليس حمراء. اسحب ما قلت لانه كنت اعتقد بانه اللاعب كويار رفع رجله اكثر من اللازم من امام انيس البدري. وبعدين انيس البدري لو شاهدته معي في التصوير البطيء عوضا يهتم بالكرة. نعم يهتم بالكرة وبالخصم. كان ينتظر في تدخل الخصم اكثر مما عول على انه يحط رجله بالقوه اللازمه مثل ما حطها كويار من اجل التفوق في هذه الكره. محمد كنو وكانه اراد ان يخوف حكم المباراه السيد روبرتو توبار في اللقطه اللي شفناها منذ حين. نعم فيه محاولات من اللاعبين في العالم بأسره في كل المباريات انهم لا اقول يخوفوا الحكم ولكن يثبتوا وجودهم امام حكم المباراه ويضغطوا عليه بطريقه لا تؤدي بهم الى تلقي البطاقه الصفراء. كره في المخالفه لصالح عبد الرؤوف بن غيث يلعبها والحكم يقول تلعبها عندما اذن لك يا عبد الرؤوف لانه صفرت خطا واخرجت البطاقه الصفراء في وجه غوستافو كويار بعد التدخل من امام انيس البدري. هذا هو عبد الرؤوف بن غيث 23 سنه لاعب سابق لنادي اتحاد الجزائر اتحاد العاصمه الجزائري. في اول موسم له في نادي الترجي التونسي موجودين خمس لاعبين جزائريين في الترجي 3 لاعبين في التشكيله الاساسيه. عبد الرؤوف بن غيث البحث عن واحد من الرؤوس في هذه المخالفه يرفعها عبد الرؤوف والتغطيه الدفاعيه تروح مباشره لسالم الدوسري. سالم والكره البعيده عبد الرؤوف بن غيث مره ثانيه يرجعها وانطلقها من على الجهه اليمنى عن طريق انيس البدري. حاول يمر انيس ما زال انيس البدري التوزيع خطيره والركنيه في المباراة لصالح عناصر الترجي التونسي. التغطية كانت رائعة من علي البليهي والمراوغة أيضا رائعة من أنيس البدري. سكنوا اللاعبين الهلاليين في منطقة الترجي ولكن يبقوا أنهم متخوفين من ردة فعل الترجي وهجماته المعاكسة الخطيرة.
وممكن ايضا يصنع الفارق في كره ثابته مثل هذه. انيس البدري يستعد، الحكم يحذر اللاعبين وينذرهم شفويا: لا اريد احتكاكا ولا اندفاعا ولا مسكا ولا عرقله ولا. انيس البدري في تنفيذ الركنيه، انيس القائم الاول ومرت راحت لخريبين. الانطلاقه من ادواردو وتسترجع عن الياس شتي على الجهه اليمنى لفوسيني كوليبالي مع انيس البدري مره ثانيه يتكي على انيس، والتغطيه الدفاعيه وخطا من سالم الدوسري. خطا اخر من سالم الدوسري او من كارلوس كاريو. لا كارلوس كاريو في دفع كارلوس كاريو هنا امام اللاعب انيس البدري. خطر موجود من هنا بالنسبه للترجي التونسي. الثلاث دقائق الاخيره الان مشاهدينا فاضل من عمر الشوط الاول في الكره الثابته لصالح ناصر الترجي. كرات الثابته كثيرا ما تصنع الفارق في المستوى العالي وفي مباريات الكره. كم من فريق مستحوذ ومسيطر خسر بكره ثابته. الانيس البدري يرفع الكره، ابراهيم وترى كرة بعيدة تماما، راحت ضربة مرمى لعبد الله المعيوف الذي يتوجه نحو انهاء الشوط الاول وخلف جماهير الترجي عامله جو، مثل ما يقولوا التوانسه عاملين جو وعاملين اجواء كبيره جدا في مدرجات الملعب مثل ما عملوها خارج الميدان في العاصمه القطريه الدوحه في اجواء رائعه. انيس البدري خطا اخر، تلعب بينيه، راحت مباشره لبونسو اللي يحاول يمر، ما زال الغاني، سدد الغاني ولكن عاليه. كوامي بونسو الغاني كرته عاليه بعيده كثير فوق مرمى الحارس عبد الله المعيوف اللي قلت يتوجه نحو التخلص من ضغوطات الجماهير التونسيه خلفه ويروح في الجهه المقابله فيها جماهير تونسيه ولكن ليس بنفس الكثافه، فيها جماهير تونسيه وجماهير سعوديه اكيد راح توقف معه وتسانده. الخريبين بالراس في هذه الكره، سامح الدربالي تفوق، راحت في التماس لصالح نادي الهلال يقول حكم المباراه ولصالح المدافع ياسر الشهراني. بطاقه صفراء واحده اخرجها حكم المباراه. ياسر يلعبها مره ثانيه لسالم الدوسري يتفوق، سامح الدربالي مره ثانيه تسترجع من محمد كنو ورجع الحكم وصفر خطا لصالح كوامي بونسو بعد التدخل من سالم الدوسري. رفع رجله شويه على الارض امام انظار معين الشعباني بهدوء وبرزانته طبعا على خط التماس. في المقابل رشفان لوتشيسكو يلعب المباراه بكامل جسده على خط التماس. رجعت للخلف لعبد القادر بدران، يلعبها مع قلب دفاعه محمد علي اليعقوبي، يخرج له سامح الدربالي، اليعقوبي والكره البعيده لبونسو، راحت لانيس البدري، رقب كورته انيس، لم يمر الشهراني يتفوق عليه والانطلاقه وصلت مباشره لادواردو. الحكم خلى اللعب وبن غيد بينيه مع وترة، ضاعت الكره تسترجع من كويار، جوستافو كويار رجع للصو. لم تبقى سوى دقيقه وبضعه ثواني على نهايه الوقت الرسمي للشوط الاول، 0-0 بين الهلال والترجي. فوسيني كوليبالي الكره البعيده لانيس البدري، حتى مباشره لكوامي، تسترجع من محمد كنو، رجعت للخلف. متسيدين المباراه عناصر الهلال، خلوني نقولها بصراحه عند نهايه الشوط الاول الشعور بانه الهلال متسيد والترجي يتحمل في هذه المباراه. هي استراتيجيه من الترجي ام هو امر واقع فرض عليه من خلال طريقه لعب لاعبي الهلال الذين يلعبون مباراه كبيره في الاستحواذ وفي البناء وفي الضغط وخلق الفرص، والترجي يلعب مباراه كبيره في منظومته الدفاعيه وفي تموقعه الرائع جدا واستناده على انيس البدري وعلى حمد الهونيني. هنالك كره وصلت لياسر الشهراني على الجهه اليسرى، يتقدم ياسر، بعيده الكره هذه على سالم الدوسري من ياسر، سامح الدربالي يغطي كورته، ياسر تفوق، ياسر دخل، ياسر خطيره، ياسر ارضيه، اوي وكريا الدفاع محمد علي اليعقوبي ينقذ الترجي. يا سلام، ماذا فعلت يا سامح يا دربالي، ماذا فعلت يا سامح من امام سالم، اختفى منك خلفك ومررها كره ارضيه رائعه، خرج اندري كاريو، الدفاع في المره الاولى وفي الثانيه اخرجها من الشباك محمد علي اليعقوبي وركنيه ثامنه. يا سلام على الكره ويا سلام على اللعبه ويا سلام عليك يا معز، يا سلام عليك يا معز، كنت رائعا ومبدعا، انت الرائع وانت المبدع لحد الان في هذه المباراه. اي نعم بدران واليعقوب يقومان بدورهما اقول انت تقوم بدورك واكثر. الحارس معز بن شريفيه وقف كالسد المنيع في ملعب السد امام عناصر نادي الهلال في 3 كرات على الاقل كان بامكان نادي الهلال التفوق في هذه المباراه. يا كاريو
الكثافة العددية لمدافعي نادي الترجي، والخروج الموفق لمحمد علي اليعقوبي أمام المتميز كذلك كارلوس إدواردو، دائما يضيف الكثافة العددية ويصنع الفارق. سلامات يا معز، سلامات بالنسبة لمعز بن شريفية في هذه اللحظات الأخيرة من عمر الشوط الأول والوقت بدل الضايع. الحكم يحتسب دقيقتين. معز بن شريفية يعطي لزملائه الفسحة والوقت الكافي لالتقاط الأنفاس واسترجاع لياقتهم، ويعطي الفرصة لمعز بن شريفية لكي يعود للدفاع عن مرماهم وعن عرينهم بنفس الشجاعة وبنفس البراعة وبنفس القوة وبنفس المهارة التي يخوض بها هذه المباراة. عندما يكون عندك حارس في أفضل أيامه مثل ما هو بالنسبة لمعز بن شريفية، أكيد تتشجع أكثر، أكيد تفقد أعصاب الخصم أكثر فأكثر، لأنهم سيجدون أنفسهم أمام حارس بارع. سلامات يا معز. يعود سليم معافى ليكمل الثواني الأخيرة من عمر هذا الوقت بدل الضايع من هذه المباراة. 0 مقابل 0 بين الهلال والترجي. الركنية من هنالك لمحمد البريك. خلاص يقول الحكم اطلعوا برا، خلوني معز وخلوني نكمل هذا الشوط الأول من عمر المباراة. من هنالك محمد البريك يستعد لتنفيذ هذه الركنية الثامنة لعناصر نادي الهلال منذ انطلاقة الشوط الأول. من هنالك من محمد البريك القائم الأول، وأيدي الست يخرجها مباشرة لياسر الشهراني. ياسر يرجع لحارسه، خروج جماعي سريع لعناصر نادي الترجي. متقدم الهوني، كرة بعيدة، عمر خريبين مع محمد كنو، التغطية من أمام سالم الدوسري، ما زال سالم يحاول يمر، والتماس الحكم يقول لعناصر نادي الترجي بعد هذا التدخل من أنيس البدري حكم المباراة يصفر نهاية الشوط بالتعادل 0 مقابل 0. شوط ممتع ومثير ولكن من دون أهداف. نتمنى نشاهدها في الشوط الثاني. مشاهدي الأفاضل، أرجو أن تبقوا معنا مثل ما سنبقى معكم إلى اللقاء مع بداية الشوط الثاني. زميلي محمد وضيوفك الأعزاء، لحظات سيكون لديكم الخط، تفضلوا لديكم ما تقولون. السيدات والسادة، نهاية الشوط الأول بين الهلال. شكرا لزميل حفيظ دراجي. غابت الأهداف عن الشوط الأول من هذه المباراة، لكن الإثارة كانت حاضرة، الفرص كانت حاضرة، الأخطاء كانت حاضرة، كل شيء كان جميلا في الشوط الأول من هذه المباراة بين الفريقين العربيين، بين الهلال السعودي بطل قارة آسيا على مستوى الشامبيونز ليج، والترجي الرياضي التونسي بطل أفريقيا على مستوى دوري الأبطال هو الآخر. سنعود بعد الفاصل بإذن الله تعالى الحديث عن أبرز ما جاء في الشوط الأول من هذه المباراة، مع التذكير بأن هذا اللقاء منقول لحضراتكم على قنوات بي إن سبورتس مفتوحة، وأيضا عبر حسابات بي إن سبورتس في مواقع التواصل وفي يوتيوب أيضا. أهرب لمكان كله مغامرات تلتقطها بكامل روعتها وتخليك متصل بزمان ما كنت هاب فيه شيء، وكل ما سرحت بذاكرتك تكتشف إنك قدها. الدور الثاني من كأس العالم للأندية فيفا قطر 2019. مونتري المكسيكي، السد القطري، اليوم حصريا على بي سبورتس 1. كأس الرابطة الفرنسية. الثلاثاء حصريا على بي سبورت 6. الأربعاء حصريا على بي سبورت 6. قصة العصر وحكاية الزمان.
الأربعاء حصريا على BN سبورتس. في هذه الأجواء المسائية الرائعة في العاصمة القطرية الدوحة، يستضيف قطر كأس العالم للأندية في نسخة هي الأولى هنا على الأراضي القطرية، ونحن نعيش أمسية عربية خالصة هنا في استاد جاسم محمد في نادي السد، حيث أكمل فريقا الهلال السعودي والترجي الرياضي التونسي شوطا أول انتهى دون أهداف، على الرغم من الكثير من الأمور والتفاصيل التي شاهدناها في الشوط الأول من هذه المباراة. أبدأ معك كابتن طارق. شوط أول جميل كان في كل شيء تقريبا إلا الأهداف، مع أفضلية يمكن نسبية الهلال كانت واضحة. بصراحة الهلال فاجأنا، فريق عنده إمكانيات كبيرة، فريق تحكم في الشوط الأول، تغيير السرعة في 30 متر دقيقة مخيفة، وصل للمرمى. نقول برافو معز بن شريفية، إدواردو هام جدا، اللاعب هذا خطير جدا، اللاعب هذا شريفية تصدى لهدفين، شريفية قدم شوط كبير. الهلال مسيطر على وسط الميدان، عنده أطراف مميزين، خصوصا محمد البريك سريع جدا، اللاعب هذا هو واللاعب كاريو على الجهة اليمنى، والشهراني وسالم الدوسي. تغيير المراكز أغلق الترجي الرياضي في الشوط الأول. التفوق العددي في وسط الميدان صعب الأمور. وين مشكلة الترجي الرياضي التونسي؟ عنده مشكلتين الترجي الرياضي التونسي. أولا إخراج الكرة، ما تخرج الكرة إلا ما يرجع اللاعب بالغيث. لما يرجع اللاعب بالغيث الكرة تخرج بامتياز. لما كوليبالي أو اللاعب كوامي يخرج الكرة كصعوبات كبيرة. والغريب أن كوامي مش عارف لماذا كوامي ماخذ الجهة اليمنى، ماهوش قريب من لاعبين وسط الميدان، المفروض يقرب أكثر اللاعبين وسط الميدان لكوليبالي واللاعب بالغيث. ثم الهوني لاعب مميز لك تكتيكيا ماهوش موجود. نعم. في الكرات العرضية على الجهة اليمنى دائما متأخر، دائما بعيد على اللاعب وترى وحده بين 5 و 6 لاعبين. نعم. اللاعب الوحيد اللي قدم مردود طيب هو اللاعب البدري كان خطير في الشوط الأول. نعم. في الشوط الأول شاهدنا كابتن أخطاء من معيوف، كان ممكن على الرغم من السيطرة الكبيرة للهلال كان يمكن أن يسجل في مرمى. خطأ كبير هذا كان ممكن يكلف فريق الهلال هدف يعني. وفي نفس الوقت كان أنا أعتقد قراءتي بالشوط الأول الفريقين كانوا يلعبون بتكتيك، الكل له تكتيك. الهلال له تكتيك وعملية الاستحواذ وعملية رفع الرتم بعد المرات وينزل الرتم. بس الهلال استحواذ كان أكثر جرأة واستحواذه، وفي نفس الوقت صنع فرص له وقاعد يروح على الأطراف. يعني هذه ميزته، إذا سكر رجع مرة ثانية وراح على الطرف الثاني. سكر الترجي نفس الوقت. هم كذلك الترجي كان يلعب طريقة الزون كامل، يرجع إلى نصف ملعبه ويسكر على الهجمات المرتدة. فهني الهلال عارف انه يلعب على المرتده، فتجد دائما عدم استعجاله، دائما استحواذه، دائما باصاته سهله، وفي نفس الوقت قادر يخترق. نقص الهدف، لو بيسجل هدف كان هو الاقرب للهدف لانه يسجل منها، لان عمر خريبي في فرصه كان ضاعت. وكذلك في اخر شيء ادواردو كذلك حراسه المرمى معز كان متواجد يعني في الدفاع. فانا اعتقد مباراه مثل ما تفضلت فيها الإثارة، فيها الجمل الفنية، جمل تكتيكية، الالتزام، الكل حاضر. الفريق الترجي حاضر ذهنيا، الهلال حاضر ذهنيا، والكل قاعد يلعب للكرة. كيف محمد؟ أنا أشوف عناصر التميز بالنسبة للهلال اللي قدم شوط مميز باستثناء اللمسة الأخيرة. العناصر التفوق لديه جوستافو في وسط الملعب، عمر خريبين كمهاجم، إدواردو كلاعب صانع لعب ورا عمر. الثلاثة دول متحكمين في رتم الهلال، مسيطرين على وسط الملعب، أسرع من دفاع الترجي، فمسببين مشكلة للترجي. عمر خريبين بيوسع كويس مساحات لإدواردو، لأنه أسرع من الجميع في الملعب، هو أسرع من في الملعب بكرة وبدون كرة، فباخد رتم المباراة على رتمه. فدي بالنسبة لي حاجات مميزة نجح فيها الهلال. السيطرة في وسط الملعب قوي،
الاستحواذ اعلى، لاعبين صراع في الخط الامامي اسرع من الترجي عنده مشكله زي ما ذكر الكابتن طارق، هي مشكله ان هو التحولات يا محمد بتاعته الهجوميه، تحولات بطيئه وبعدد قليل، سواء انيس او وتارا كان المهاجم، فالاثنين بس مش لاقيين المسانده سواء من وسط الملعب او من حمدي الهوني في ناحيه الشمال. فانا اشوف ان رغم السوء في بعض الاحيان سوء المستوى بالنسبه للترجي، ان وقفته كويسه، هو ماشي المباراه زي ما هو عايز، لانه عارف ان الهلال افضل منه كعناصر كاسلوب، فهو بيعتمد على اخطاء الهلال ويعتمد على الهجمات المرتده اللي ربما كانت شكلت خطوره بالنسبه له. انما حذاري الترجي يبين لك ان هو سيء، انما في لحظه او في هجمه او في هجمتين يسبب خطوره بالنسبه للمنافسين. فاصل قصير مشاهدينا الاعزاء، نعود بعده باذن الله تعالى. تكرموا البقاء معنا. أهلا بك في عالم 5G الرقمي بلا حدود من أريدو. الدوري الإنجليزي الممتاز، أرسنال، مانشستر سيتي، غدا حصريا على قنوات بي سبورتس. الدور ربع النهائي من كأس الرابطة الإنجليزية. الثلاثاء حصريا على بي سبورتس 2. الأربعاء حصريا على قنوات بي سبورتس. 17. 6 confederations. 1 host, Qatar. What's the FIFA Club World Cup? Qatar 2019. Live and exclusive on beIN Sports. اهرب لمكان كله مغامرات تلتقطها بكامل روعتها وتخليك متصل بزمان ما كنت هاب فيه شيء، وكل ما سرحت بذاكرتك تكتشف إنك قدها. أهلا بحضراتكم من جديد، ما زلنا معكم من هنا من استاد جاسم بن حمد في نادي السد، حيث القمة العربية الخالصة بين بطلي آسيا الهلال السعودي وأفريقيا الترجي، مع حضور فريق فلامينغو البرازيلي وبحضور كذلك فيليبي لويس نجم فلامينغو نجم أتلتيكو مدريد سابقا وكذلك نجم تشيلسي الإنجليزي سابقا. يترقب فلامينغو من سيواجه في المباراة المقبلة بين الفريقين الكبيرين اللذين قدما لنا شوطا أولا كان ممتعا كان مثيرا غابت فقط عنه الأهداف. أي شوط ثاني ننتظر كابتن؟ طبيعي لازم يتحسن اداء الترجي اذا باش يبقى يلعب بالطريقه اللي يلعب بها الشوط الاول باش يلقى صعوبات كبيره، لانه يعني كما قلنا فريق الهلال فريق عنده امكانيات كبيره. انا نقول كوامي لازم تحسن الاداء نتاعو، لازم يدخل اكثر وسط الميدان، ما يسحبش روح نفسه على الجهه اليمنى ويبقى اللاعب كوليبالي واللاعب بالغيط وحدهم امام 4 5 لاعبين. لازم يساند، لازم يرجع يدافع مع اللاعب. ثم الكره
مشكلة أنه اللاعب بالغيث يرجع لاستلام الكرة وبداية الهجمة، يرجع إلى وسط الميدان، يبقى اللاعب وترى وحده بدون مساندة. لأنها مشكلة، لازم تغيير في الترجي. أنا نقول ممكن برمضان حل كبير، برمضان كوليبالي، ويصبح اللاعب بالغيث مساند أكثر للاعب وترى. وانا اقول حتى الهوني مش حاضر، الهوني لاقي صعوبات كبيره، الهوني بعيد على الفريق على الجهه اليسرى، مش مساند للاعب وترى، بقى وحده. الهوني انا خرج الهوني ودخل رائد يلعب على الجهه اليمنى، وبدر والبدري هو يمشي على الجهه اليسرى، لانه بدري عنده امكانيات المسانده للاعب وطراء اللي بقى وحده في الهجوم. ولهذا هناك تعديل تكتيكي بالنسبه للترجي، لكن تغيير اذا ما تحسنش الاداء، ادخال برمضان وادخال اللاعب رائد. كابتن فيصل، خيارات كثيرة على دكة بدلاء فريق نادي الهلال، نواف العابد، هتان، تحدثنا عن جوفينكو وأيضا عن جوميز، أسماء كثيرة موجودة على دكة بدلاء. محمد شلهوب، يعني إذا بتروح للهلال أنا أعتقد المدرب راح يكون راضي على الفريق الهلال ما قدمه في الشوط الأول، هو مجرد راح يكون يراقب، ولكن الشوط الثاني لا يكون، قد يكون الهلال استحوذ كثيرا وركض كثيرا، فما راح يكون نفس الوقت نفس ما هو. فهني قد يكون عملية الاستبدال للحلول في عملية التسجيل الهدف. وكذلك فريق الترجي راح يكون هو ليس بما كان في الشوط الأول، راح يكون محاذر إلى أن يكون الهجمة المرتدة. اللياقة البدنية، فريقين يملكون اللياقة البدنية، ولكن أنا أتوقع في الشوط الثاني تمتاز بحلول الفردية أو بعملية أن الهجمات المرتدة اللي يعتمد عليها الترجي. فأنا أعتقد نفس المجرى راح يصير نفس الشوط الأول، ولكن بأقل، قد يكون استبدال بعض اللاعبين، التغيير للحلول لنهاية المباراة. الآن كل فريق الهلال على مستوى بدلاء يجري الإحماء في أرضية ملعب المباراة. جوميز كابتن محمد يجري الإحماء وحيدا، ثم جوفينكو الآن أيضا بدأ الإحماء والآخر. يعني اعتقادي لو هم جاهزين مش بنسبة 100% أو حتى 70 أو 75%، ممكن يبقى آخر 20 دقيقة بالنسبة للهلال يقدر التغييرات بتاعته تعمل التغيير المتوقع منه. دكة مليئة بالنجوم. انما هي مش مشكلته في الدكه يا محمد، مشكلته في اللمسه الاخيره فقط لا غير في الشوط الاول، سواء ادواردو او خريبين او في بعض الاحيان. فهو نجح انه فرض رتم ونسق عالي وقوي على الترجي، وسنحت ليه فرص ومستحوذ. فلازم تركيز اعلى واكبر في اللمسه الاخيره والفينش الاخير. بالنسبه لي هي مباراه اللي هيفوز بيها بالضربه القاضيه، اللي هيسجل الاول اعتقادي صعب جدا الفريق الاخر يقدر يتدارك الامر. شكرا لمحللي بي ان سبورتس كابتن محمد ابو تريكه، كابتن فيصل دخيل، كابتن طارق دياب. نعود مره اخرى مشاهدينا الاعزاء الى زميلنا حفيظ دراجي لنتابع معكم الشوط الثاني من هذه القمه. حفيظ تفضل لك. شكرا جزيلا لك زميلي محمد سعدون الكواري، ايضا وللضيوف الاعزاء. بسم الله مجددا مشاهدي الافاضل اينما كنتم، اهلا وسهلا، نحييكم من ملعب جاسم بن حمد في السد ومجريات الشوط الثاني من مباراة الكبار. الهلال امام الترجي التونسي. الهلال كان افضل في الشوط الثاني، خلق فرص كثيرة للتهديف. الترجي لعب بمنظومة دفاعية متماسكة، حاول أن ينفرد في هجمات معاكسة أو يستثمر في أخطاء قد ترتكب من جانب نادي الهلال، ولكن الأخطاء تلك لم ترتكب سوى من قبل الحارس عبد الله المعيوف في وقت ما. نباس نذكر بتشكيلتي الفريقين من دون تغيير. نادي الهلال بعبد الله المعيوف في الحراسة، محمد البريك على الجهة اليمنى، ياسر الشهراني على الجهة اليسرى، علي البليهي ويانغ هيون سو في وسط الميدان، محمد كنو، كارلوس ادواردو وغوستافو كويار، سالم الدوسري، أندري كاريو وعمر خريبين. في الجهة المقابلة نادي الترجي، معز بن شريفية في أفضل أيامه في الحراسة، سامح الدربالي على الجهة اليمنى، إلياس شتي على الجهة اليسرى، محمد علي اليعقوبي وعبد القادر بدران في وسط الدفاع، فوسي كوليبالي، عبد الغني بن غيت وكومي بونسو في الجهة في الثلاثي الخط الامامي، انيس البدري على الجهه اليمنى، حمد الهوني على الجهه اليسرى، وابراهيم وتر اليفواري راس الحربه. كان معزول بشكل كبير، لم تصله كرات مميزه خلال الشوط الاول مثل ما كان
كذلك حمد الهوني وانس البدري من دون كرات كثيره جدا. كل شيء سيحدث في الشوط الثاني او ربما في الوقت الاضافي او ربما حتى في ضربات الترجيح، لانه اي نعم على ارضيه الميدان الهلال افضل في الشوط الاول، ولكن الترجي بخبرته ومكره وخداعه خداع الفني والمكر الفني طبعا، بمكره وخبرته وتجربته ممكن يصنعها ويفعلها في اي لحظه من لحظات هذه المباراه، لانه البوادر اللي شفناها خلال الشوط الاول لا تعني بان الهلال قريب من الفوز. الكره لخريبين يلعبها على الجهه اليمنى، اندري كاريو يدخل كاريو، خريبين مازال كاريو يتوالى، كاريو يلعبها بينيه من هنالك، البحث عن ادواردو اللاعب المتميز يصنع الفارق كمهاجم اضافي اللاعب كارلوس ادواردو، وخرج وجها لوجه مرتين امام الحارس معيز بن شريفيه وكاد يصنع الفارق. في وسط الميدان الكره تروح من عند جوستافو كويار، رجع للصو من هنالك لعلي البليهي. طبعا فتره الراحه بين الشوطين قد تصنع الفارق، يعني قد خلينا نشوف الشوط الثاني مغاير للشوط الاول او على الاقل ليس كما الشوط الاول. يضغط عبد الرؤوف بن غيث هنا على حامل الكره، تروح على الجهه اليمنى لجوستافو كويار، رجع للخلف، يضغط الهوني ويضغط بن غيث، ومن هنالك وترى تلعب الكره بينيه تخرج كما ينبغي من جانب لاعبي نادي الهلال. هايله التغطيه هنا وصلت لاندري كاريو يلعبها لكنو، وصلته محمد كنو، محمد عنده الكره الان يلعبها على الجهه اليسرى من هنالك مع ياسر الشهراني مع المدافع علي البيهي، علي يطلبها ياسر، علي وصلها لياسر الشهراني من هنالك على الجهه اليسرى، ياسر الشهراني ما زال يرجع مره ثانيه، ترجع له ياسر الشهراني، يدخل خريبين، متر يرجع للخلف لصالح كويار، جوستافو رجعت لعلي البليهي، عرضيه ممتازه الكره هذه من هنالك من سالم الدوسري، البحث عنه ضيع الكره من محمد دبريك، مر من الاول ولم يتمكن من الثاني. الياس شتي يخرج بالكره، ما زال الياس، التغطيه دفاعيه لخريبين، الحكم خلى اللاعب خريبين يلعبها من هنالك على الجهه اليسرى لياسر الشهراني، توزيعه راسيه ولكن مرت سلامات، راحت لعبد الرؤوف بن غيث يلمح على الكره هذه، خفته ورشاقته ومهارته ايضا عبد الرؤوف، تجربته وخبرته على صغر سنه 23 سنه. فوسيلي كوليفاري، عبد الرؤوف بن غيث، الياس شتي يغطي كورته، يخرج بالكره الياس البعيده، التغطيه دفاعيه من سو، تسترجع من عبد الرؤوف بن غيث، هيله منه، سو يسترجعها مره اخرى، يرجع لمحمد البريك في الوسط، جوستافو كويار، محمد كنو، سو مرة ثانية، محمد البريك وجوستافو كويار لإدواردو، أندري كاريو، راح إدواردو، أندري كاريو مازال، جوستافو كويار في الوسط، محمد كنو لعبها مع محمد البريك، ترجع له كنو، البريك مرة ثانية، خزانة كبيرة عند اللاعبين السعوديين عندما تكون لديهم الكرة خاصة في منطقتهم رغم الضغط العالي من جانب لاعبي الترجي. نفس السيناريو بداية الشوط الأول، شفنا لا تتذكروا 3 إلى 4 دقائق بهكذا سيناريو، بعدين انتعش اللعب بكرة واحدة. الكرة البعيدة لكارلوس ادواردو، براس لأندري كاريو، والتغطية من بدران راحت مباشرة لمعز بن شريفية، معز وكاريو توصل لعبد القادر بدران مرة ثانية، يلاعب بدران بروعة ويخرج، يواصل بدران، هيلة منه يلعبها لبن غيث، ضيعت الكرة تسترجع لكسو، وصلت البينية، خريبين بينية، مسد خطورة، كاريو أو سالم عفوا، سالم الدوسري بروعة مرة ثانية، يضيع فرصة أخرى لصالح عناصر نادي الهلال. شوف اللعبة الثلاثية، الاستناد على خمر خريبين، دخول من هنالك سالم الدوسري، حب يرفعها فوق الحارس، هنا التسديدة بقوة يا سالم، هنا التسديدة بقوة مثل ما يقول لك راشفان لوتشيسكو، لأنك كنت قريب من المرمى، تسديد أفضل من أنك تعمل لوب بهذا الشكل وترفع كرة فوق راس الحارس. تلعب من هنالك مع محمد علي اليعقوبي، يضغط عليه خريبين، الكرة البعيدة، تغطية من علي البليهي، يتفوق من دون خطأ، الحكم خلى اللاعب، راحت للجول الجنوبي، يرجع لحارسه مباشرة عبد الله المعيوف، عبد الله الكرة البعيدة، بعيدة يا عبد الله على كاريو، بعيدة يا عبد الله على كاريو، نقبها بصدره، راح كاريو، معاه شتي مثلا عنده الكرة، كاريو حاول يمر، كاريو شتي، كاريو خطيرة وكنو رائعة كرة كنو ولكن عالية، لكن الرائع هو كاريو. شوف دخل هنا زوج لاعبين امامه، مررها لمحمد كنو،
دائما يجي مهاجم ولاعب من الخلف يحدث الكثافة العددية، تارة محمد كنو، تارة كارلوس إدواردو، تارة جوستافو بويار، من دون أن ننسى عندما تكون الكرة عند سالم الدوسري يحدث الكثافة أندري كاريو، وعندما يكون العكس يحدث الكثافة سالم الدوسري. هذه ميكانيزمات وتصرفات آلية عند لاعبين تعودوا على اللعب مع بعضهم البعض. فوسيني كوليبالي يلعبها مع بن غيت، ترجع له مرة ثانية، يوصل على الجهة اليسرى لإلياس شتي، إلياس شتي والكرة البعيدة والتغطية من صعوب الراس في التماس لعبد الرؤوف بن غيت ولعناصر نادي الترجي التونسي الذين ما زالوا يتحملون في هذا المباراة. نعم عناصر الترجي ما زالوا يتحملوا في هذا المباراة، ولكن ما زالوا متماسكين محافظين على نتيجتهم 0-0 امام فريق قوي الهلال. نعم فريق قوي. بدران بن غيت يبحث عن احد الرفقاء، بن غيت يلعبها في الوسط لانيس البدري، جاء للمسانده، وصلت لإلياس شتي، إلياس يلعبها مع حمد الهوني، ترجع له إلياس، يرجع لبن غيت مرة ثانية، عبد الرؤوف بن غيت يغير بروعة من هنالك على الجهة اليمنى لسامح الدربالي، سامح كادت تضيع من سامح الدربالي، والتغطية لياسر الشهراني، الكرة في التماس من أمام الغاني كوامي بونسو، تروح لصالح عناصر الترجي. أنا مشاهدك ياسر كثير في اللعب الهجومي، لا أنت ولا محمد دبريك، ولكن العدد الكافي موجود في اللعب الهجومي لعناصر نادي الهلال. فوسيني كوليبالي في الخلف يلعب مع عبد الرؤوف بن غيت، بن غيت على الجهه اليسرى لإلياس شتي، إلياس شتي في الوسط يستند على وتارا، ترجع له إلياس مرة ثانية، ترجع لوتارا، ممتازة من وتارا لحمد الهوني والتغطية من صو، روعة خرج الكرة لكاريو يلعبها محمد كنو، هيلة منه كنو، راح كاريو، كنو يرجع لكاريو، كاريو ما زال ثلاث لاعبين أمامه يلعبها في الوسط، كادت تضيع، راحت مباشرة لجوستافو كويار يلعبها مع مدافع علي البليهي، يلعبها من هنالك على الجهة اليسرى وانطلق سالم الدوسري، راح سالم يلعبها لياسر، انطلق ياسر، ياسر الشهراني وسالم، ياسر ويا سالم، ياسر ضيعتها، وفوسيني تفوقوا في خطأ نعم ارتكبه ياسر الشهراني على الغاني كوامي بونسو. لعبة كانت سريعة والخطأ واضح هنا من ياسر الشهراني في اعتراضه. راو بن غيت، إلياس شتي ودى الكرة البعيدة، وين يا إلياس؟ وين يا إلياس؟ راحت في التماس، ما زال نفس السيناريو ونفس السيناريو في المدرجات. جماهير التونسية عاملة جو رائع في مدرجات استاد جاسم بن حمد. الكرة العرضية من هنالك من جوستافو كويار ناحية ياسر الشهراني، سالم الدوسري استلم الكرة، سالم ما زال يلعبها بينية، يستند على خريبين، قوة بدنية كبيرة يتمتع بها خريبين. علي البليهي، يانغ هيون سو يرجع لعلي، بل يرجع لحارسو عبد الله المعيوف، عبد الله والكرة البعيدة خرجت في التماس من محمد دبريك، يقول الحكم المساعد. مدرب يطلب من حارسو يرمي الكرة في الأمام في العمق في اتجاه عمر خريبين وليس على الرواقين في اتجاه البريكا وياسر الشهراني. بدران في التغطية يلعبها مع محمد علي اليعقوبي، بدأ الانسجام والتناغم مع مرور أسابيع بين بدران واليعقوبي في خط وسط الدفاع. كرة بعيدة لأنيس البدري، ما تسلل أم لا؟ أنيس يلحقها، أنيس فتو، الكرة هذه فتو أنيس البدري وراح مباشرة ضربة مرمى. الحكم رفع الراية معلنا وضع التسلل، كان باين من بعيد وضع التسلل. 9 دقائق لعب لحد الآن مشاهدينا الأفاضل، الإثارة ما زالت حاضرة فوق أرضية الميدان، ما زال الهلال أفضل من الترجي لحد الآن بعد 54 دقيقة لعب، ولكن ما زال التعادل 0-0. أن تكون مستحوذ في الكرة لا يعني أي شيء، أن تكون مسيطر لا يعني أي شيء، أن تخلق فرص وتضيعها لا يعني أي شيء، أن تكون تتحمل في أمام المباراة أيضا لا يعني أي شيء. العبرة بالخواتيم والعبرة بمن ستهتز شباكه ويتأهل للدور النصف النهائي. عبد الرؤوف بن غيت ضيع الكرة من محمد كنو، راحت لحمد الهوني في التماس لصالح عناصر نادي الترجي التونسي. ناقص مبدع الترجي، ناقص واحد يصنع الفارق لما توصلوا الكرة، لما توصلوا الكرة طبعا منظم كما ينبغي في الخلف، وسط ميدان وعنده ثلاثي رائع جدا قائم بدوره الدفاعي، ولكن في اللعب الهجومي الاستناد على أنيس البدري وحمد الهوني لم يكفي لحد الآن. تلعب الكرة مع عبد القادر بدران على الجهة اليسرى، بدران يرجع لليعقوبي مرة أخرى، اليعقوبي يطلبها فوسيني كوليبالي، فوسيني ليس في أفضل أحواله في بداية هذا الموسم لأنه كان مصاب، رجع من الإصابة. أنيس البدري بروعة ويمر وفي خطأ نعم، الحكم
الحكم يصفروا لأنيس بعد هذه العرقلة أو هذا المسك أو هذا الاعتراض من ياسر الشعراني من هنالك على الجهة اليمنى من الخط الأمامي. كم هذا قال خطأ. في ملاعب الكرة اليوم الصعيد العالمي وفي لوائح الفيفا ولوائح الاتحادات المحلية ممنوعة. شاهدها في المدرجات من جهة الشاب وأنصار الترجي. لا خطيرة جدا. ممنوعة لأنها خطيرة على الناس. ممنوعة لأنها لا تصنع الفرجة أبدا. الفرجة موجودة فوق أرضية الميدان. في حدث عالمي مثل هذا الفيفا صارمة جدا في مباريات مثل هذه، وبعدين قد تكلفون فريقكم عقوبة لأن الفيفا لا تتسامح وتفرض عقوبات على النوادي. وانطلق من حمدو الهوني. هاي كرة خطيرة. حمدو ما زال. حمدو يحاول يمر حمدو يدخل. حمدو يوزع. حمدو بعيدة الكرة من حمدو الهوني بيمناه، بعيدة تماما من هنالك في القائمة الثاني. أتمنى تبقى الفرجة فقط فوق أرضية الميدان لأننا نستمتع بمباراة كبار، بمباراة بين حامل لقب دوري أبطال إفريقيا وحامل لقب دوري أبطال آسيا من هنالك بالهلال والترجي، باثنين من أكبر الفرق في العالمنا العربي وفي إفريقيا وفي آسيا كذلك. القلعة الزرقاء هكذا يسمى نادي الهلال. في وقت جمعت بين كل أسماء النوادي الكبيرة لأنه أكيد كل الكرة السعودية خلف هلالها اليوم. كنت تحدثت عن الأسود هو لقب النادي الأهلي، وتحدثت عن العالمي لقب النصر. أيضا الهلال هو عالمي بمشاركته لأول مرة في كأس العالم للأندية العالمية. كرة من هنالك ترجع مباشرة لمعز بن شريفية، يلعبها بعيدة يا معز، بعيدة يا معز على إلياس شتي، الحقها هو حمدو الهوني وانطلق راح وطرى حمدو حمدو كرة خطيرة وأنيس البدري بابا جول. ابدع معز في الجهه المقابله، وابدع عبد الله المعيوف في انقاذ فريقه من نيران صديقه. سلامتك يا عبد الله، سلامتك. اللعبه سريعه من عبد الهوني. شوف لما جاتهم فرصه متسع من المكان يا معيوف اخرجتها من على الخط. لم تدخل هذه الكره يا معيوف، لم تدخل. نعم اخرجتها باعجوبه وببراعه وبروعه. كرة من نيران صديقة كاد يسجلها على مرماه اللاعب ياسر الشعراني. شفتوا الهوني كيف ينطلق لما تكون عنده متسع من المكان، عندما تكون عنده المساحات كيف يدخل. ومر الكرة في العمق، ولكن في العمق في اتجاه إبراهيم وترى، ولكن الكرة كادت تباغت الحارس عبد الله المعيوف. هاي الكرة التي ستشعل اللقاء، هاي اللعبة التي ستشعل اللقاء وتعيد الهلال إلى هلاله وتعيد الترجي لكي يعبر، لكي يجسد أمنياته ورجاء العشاق وجماهيره في كل مكان. قلنا لكم بأن الاستحواذ لا يعني شيء، ولا السيطرة ولا الضغط. العبرة بالشباك. هنا سلامات ان شاء الله يا عبد الله يا معيوف بهذه الكرة بعد دخولك انت ومنعك للكرة من ان تدخل. كان متميزا عبد الله المعيوف في هذه الكرة مثلما كان متميزا معز بن شريفية في كرتين او ثلاثة خلال الشوط الاول من عمر المباراة. سلامتك يا عبد الله، وسلامة شباكك لحد الان اللي تبقى محافظ عليها مثل ما محافظ عليها معز بن شريفية. في الربع ساعة الاول من عمر هذا الشوط الثاني ما زال التعادل 0 مقابل 0. نداءات لجماهير الترجي بأن تتجنب إطلاق الشماريخ. مش فقط القوانين الرياضية التي تمنع، مش فقط الفيفا التي تمنع وتعاقب، بل استعمال الشماريخ حتى تعاقب عليها القوانين مختلف البلدان. فيرجى